مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم عطلة الاسبوع وكان الطقس هيك كتير حلو، خرج سباحة وشوب، فقررنا نقضيه بين البحر وبين حديقة بيت حماية. نمنا عندهم قبل بليلة حتى نقدر هيك نجي بكير نفطر بالطبيعة، وجهزنا فطور تركي على اصوله، برك تركية وبطاطا وهيك قصص. وبعدين جهزنا اغراضنا لنروح على الشط، بيبعد بالسيارة حوالي 5 دقايق بس. Annesi, Burada. Oğlunun gözlüğü vardı. Evde. Hesap ver. Bu hala oğuş. Şöyle. Hah, öyle dursun. Elleme, oynama. Bırak. Babaanne bu. Çocukta. Heh. Gözlük, evet. Siyah. Siyah olmuş, evet. Hı? Efendim? Efendim anne. وحبيت هون ورجيكم اخر تطورات البلكون. اذا لاحظتوا الارض هون صارت كلياتها باركيه، والحيطان الخارجيه كمان دقوها باركيه. وعلى فكره عمي وحماتي هن اللي ساووا هذا الشغل كله. هن جابوا قسطة، بس ما عجبهم شغله ابدا، فبلشوا من الصفر وضلوا على مدار يومين يشتغلوا فيها، حتى ما خبرونا، خلونا اياها هيك مفاجاه. وشوفوا لي كيف انقلبت البلكون، يعني حسيت هيك مساحتها بينت اكتر وصار تنظيف اسهل بكتير، هيك مشان ما يفوت حشرات من تحت. وعدايرها كله مناخل كمان سويناه مشان الدبان والقرص. يعني هلا صار الواحد عن جد في بيقدر ينام بهالهوايات بدون ما يخاف نط عليه شي حشرة. بتحسوا هيك شوي شوي بلشت تترتب ال container. حبيت ورجيكم من جوا كيف هيك صايرة. هي عبارة هيك عن غرفتين مع حمام ومطبخ صغير. أول ما تدخلوا في مساحة بتكون هيك حاطينها مشان نحط فيها الأغراض أول ما نجي، وفيها براد مي صغير، بنحط هيك بقلبه الأكلات مع بوز مشان ما يخرب الشوب. وفي هيك طباخ صغير، وفي ركن مطبخ كمان صغير بس كافي بتحسوه. وطبعا بس يوصلها الكهرباء وقتها رح يصير في براد على الكهرباء يعني. وغرفة جوا كمان للنوم، فيها مثل كنباية حاطينها بتنفتح بتصير تخت، وفي سفنجتين إذا إجا حدا إضافي مثلا بتنمد على الأرض الواحد بينام. وفي حمام فيها دوش وتواليت ومغسلة. يعني هيك بتحسوا حالكم بيت نظامي بس صغير يعني منمنم. وكمان ناقصها الكهرباء، بس لتوصل يعني بصير الوضع أحسن بكتير طبعا. شوفوا لي بقت هالورد ما أحلاها، أطيب بقت ورد بالعالم. هاي لما كنا بسوريا كنا نشتري منه لهذا الحمص، وكنا كمان نشويه على المنقل، كتير طيب. تذكروا الفيديو الماضي لما كنا بالعيد كانوا كتير صغار وقلبه كتير صغير، هلا كله ما شاء الله مليان. هدول كلهم كبرانين كمان. اي ثواني، هاي باذنجاني. وهاي فليفلة ما شاء الله شو كبراني مجننه. Bunlar domates mi? Bunlar mı? Ee, domates değil mi? Değişik bir şey. Anne bunlar ne? Soğan mı? De yok domates. Anne. Anne bunlar ne? Ne? Bu. Domates ya. Değişik kokuyor Bu böyle. acı. Ay mazgara. Çok küçük ama. Baby karpuz. Heyce bas صغير. Başka var mı? Bunlar hepsi mi karpuz? Yok acur. Aa, Bunların hepsi gördüğün acur. هون هذا مثل الخيار بيسموه عنا عجور، عجور. هون بيسموه عجور. وهاي تحت متخباية طالعة في كمان Anneannem yiyor bundan. كاربوز أو جبس صغيرة. يسن أني Şurada biber var bak. gösterdim. Bak şu alttaki Aha, biber hepsi kocaman. gösterdim. Anne sen bize küçük biberlerden veriyorsun. Büyük kocaman var. Onlar şey kapya biber. Kırmızı mı olacak? Ha. هاي هون الفليفلة الحمراء بيسموها كابيا هون. هون قساتها لونها أخضر. O büyümüş nasıl kapya olacak bu? ما بعرف، قال عم تقول حماتي انه راح يصير لونها احمر، بس ما بعرف بما انها كبرت كتير ما بنعرف امتى رح يصير لونها احمر. وهنيك كمان في بندوره. يمكن الصوت ما كتير واضح لانه مشغلين الموتور، عم نسحب مي مشان نعبي الخزان ونسقي الارض والشجر وهيك. Orada ne var? Çilek. هون فريز، بس الفريز هاي السنة ما طلع. Bu da benim ektiğim karpuz. Bu da Hangisi bu benim mu? diktiğim karpuz. ha. وهاي قور هون كمان زرع جبسة هون بس لسه ما طلعت. Bir tane attığı karpuz şeyi. هاي من اسبوعين كان زارع هون شو اسمه بذر الجبس، هلا شوي طالع ورق، بلكي بعد اسبوعين بيطلع في جبس، ما بنعرف. Hala şu domatesi gördün mü? Gösterdim. Göster. وهذا مثل ابريق شاي على الفحم بينعمل، هذا اسمه سيمافير بالتركي. كمان بيحطوا هون فحم بقلبه او حطب اللي هو، وبعبوه مي وبحطوا هون فيها الشاي، بضل بيغلي لحتى هيك يصير تقيل، وبعدين له حنفية بتعبي فيها كمان بصير يعني مثل الشاي بتعملوه على النار. كمان كتير طيب على فكرة الشاي على الفحم، طعمته غير. Yiyecek? Hı? Çilek, frez. Yerim seni ben. Ya. Evet. Ama coşmuş bak. كيفكن يا حلوين؟ اليوم مر كتير بسرعة، ما قدرت كتير صور لكم، بس رحنا على البحر وبتعرفوا انتم مي ورمل وكذا وهيك، فصعب يعني مع لامي وكذا، فصعب كتير اني اصور. بس يمكن اخذتوا فكرة عن الشط اللي كنا نحن فيه. هو صاير بمنطقة اسمها مرمرة إيريليس، بعيدة عن سيليفري تقريبا حوالي قلت لكم شي 3/4 الساعة هيك شي. فبعد ما خلصنا من البحر وهيك رجعنا على البيت. لامي شوي، عفوا على ال container، لامي كان شوي عنده حرارة عم يطلعوا دراسه، فنيمته شوي، نيمته شي ساعة، وبعدين فقنا هيك عملنا مشاوي وهيك واكلنا، وبعدين شربنا شاي. فمشغلين هلا الموتور وعم نعبي الخزان وعم نسقي كمان الأرض وهيك. والله اليوم طقس بجنن، كتير كتير حلو عن جد، كتير انبسطنا هيك رواق يعني. حتى هيك شوفوا وراي غروب الشمس بياخد العقل يعني. وهون في عنا جنب الأرض تبعيت هون كمان في أرض زارعينها كلها هذا ورد دوار الشمس، كمان كتير كتير منظرهم حلو بجنن. بلكي الأسبوع الجاي بصور لكم إياه لما بيكونوا دايرين وشهم لعنا. ايه والله. وهيك هلا بعد شوي بدنا نرجع على البيت، بدنا نرجع على بيت حماي بسيليفري، وهن راح يناموا هون بال container لانه عندهم شغل لسه، تسقية الارض وهيك بدها شوية وقت، وصراحة هن بيحبوا هذا ال mood كتير يعني. فرح نتركهم ونروح، وبكره الصبح رح نرجع. رح نفطر هون، بدنا نحاول نجي بكير طبعا. رح نفطر هون ونقضي كمان نهار، واحتمال كبير نرجع على اسطنبول كمان. وبس هيك والله. بتمنى يكون عجبكم الفيديو اليوم. بشكل عام يعني هون عم حاول اصوركم قد ما بقدر كمان، ف ان شاء الله يعجبكم المحتوى ويعجبكم التصوير. يعني احيانا عم كون عم صور مثلا ليمي بايدي وبايد وحده عم صور، وعم حاول هيك حاول اوفق يعني بين التصوير وبين انه ليمي يكون جنبي. ف كتير يعني احيانا بكون تعبانه، ومع ذلك عم حاول دائما اني اصور. اذا في اي ملاحظات، اذا بتحبوا مثلا تكتبوا بالكومنتات، يعني اذا في اي شيء ممكن انا احسن من المحتوى او شيء انتم حابين تشوفوه مثلا، كله اكتبوا لي اياه بالتعليقات لحتى يعني تكونوا كمان انتم مبسوطين انتم عم تحضروا. وما تنسوا تحبونا كمان، تحطوا لنا like وتشتركوا بالقناة. بدي لكم انه بحبكم كتير كتير، وبشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.